السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والهنا وباش ما تمنيتو ان شاء الله، ورمضان كريم واخا قرب يسالي. وهادشي اللي كاين البنات. كدايرين مع شهر رمضان؟ كدايرين مع شي عواشر مزيانين؟ كدايرين مع الصحيحه؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد الشال ديال جوهره كما كتشوفوا، ومخدوم بالكروشي على الطريقة هذه. الصراحة اللي طلع زوين، درت لواحد ال cliente، الصراحة جا غزال وجا زوين. هكا ديال المناسبه، هكا تعطيه cadeau للعائله. هكا دابا العمرة والناس كيجيو من الحج، صراحة هذا كيبغيوه الناس ديال الحج وديال العمرة بزاف. هكا كثير كيبغوهم في الابيض، كيجيو الصراحة زوينين، وكيجيو الصراحة هكا تقدري تغطي به، ديريه شال هكا على كتيفاتك، تقدري ديريه شال تغطي به شعرك. هادشي اللي كاين البنات. ولا عجبتكم طريقه الخدمة وبغيتو نشارك معكم بحال هاد الدرس هذا، قولوها لي، مرحبا، على راسي والعين نشاركو معكم، كاين حتى شي مشكل. هانتوما البنات كيفاش كيجي، قولوها لي الا بغيتوها نشارك معكم كيفاش تصايبوا الشال. راه كبير البنات، هنايا دخلت فيه الحرير في الابيض ودرت فيه الزقلي هنايا. كما كتشوفوا الشال كبير. بغيتوني نشاركو معكم البنات، قولوها لي في commentaire. وطريقه الخدمة ما بغيتش الصراحة كتخدمي وتتعذبي وفي الاخر ما تيكون شي اهتمام كبير. صراحة بالنسبة لا بغيتو قولوها ليا، نحط لكم الطريقة على راس العين، ماشي مشكل. هانتوما كيفاش كيجي من هنايا، حبيك عادي. شوفوا هذه راه بالنسبة مخدومة غير الحاشية القصيرة البنات، ما مخدوماش هذيك الحاشية الكبيرة، هي هذه اللي حابكاها كما كتشوفوا، هذه اللي كتجي على الوجه. بالنسبة لهذه كتبقى هابطة. انا نطلقوا معكم وتشوفوه، صراحة كيجي زوين بزاف. كاينين بزاف ديال الطرق البنات بحال هكا، بزاف ديال الدريس بحال هكا، غير الطريقة مختلفة وصافي. انا عجبني بغيت نشاركو معكم كما كتشوفوا. هانتوما البنات راه كبير، شفتوا راه عريض وكبير تبارك الله. شفتوا هي الحاشية هي اللي درت فيها هاد الزواقه هاني، الحاشية القصيرة كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم وتقولوها لي في commentaire، والى عجبكم قولوها لي نحط لكم الطريقة. سمحوا لي كنتعطل عليكم، نتوما عارفين البنات مع رمضان والعواشر ما الانسان ما كيبقاش يجلس، تيبقاش الجلاس. الا عجبتكم الطريقة قولوها لي نحطها لكم. هانتوما البنات الشال كيفاش كيجي. ما تنساوش البنات الى عجبكم والله ديروا like و commentaire وتشجعوني بحال هكا، وقولوها لي نحط لكم الطريقة، علاش لا، ماشي مشكل. وهادشي اللي كاين البنات، بسلامه عليكم، الى فيديو جاي ان شاء الله.